Toujours تنكت من تحت، تنكت من الفوق. وعلى هذا الشيء هذا؟ عاود الشيخ قال لي تكتبها 100 خطره. وعلاه يا سيدي؟ الشيخ قال لك ليك، ماشي لي انايا. ايه لا، انت l'apprenti، انت تكتبها لي. انت toujours تنكت من الفوق، انت toujours تنكت من الفوق، انت toujours. بالعقل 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 بالعقل، انا ماشي machine. انت toujours تنكت من الفوق. Toujours تنقط من الفوق. انت toujours تنكت من الفوق. بالعقل. وهذه شحال نكتبها؟ قلت لك 100 خطره. 100 خطره. ايوا. Allez، انت toujours تنكت من الفوق. صح. ولا شراك تخمم؟ عاود راني نخمم على وليد اختي. واش به؟ عاود انت عندك خبر مريض alors. إيه، على كل حال انا عم بالي برا. انا عاود راح فيها بالكل. او عاود عاد يمشي في الطريق ويسربي في التيكيات تيكيات تيكيات. الهبطه من الكذاب على ريق اللي تروح لباب الواد. على خليونا حل بلاصة للمراة هذه. Avancez avancez avancez. ما لا راه فيها. Bien sûr عاود راح فيها، وتحنا aussi رحنا فيها، والطبيب قال لي او بالكل رحنا فيها، mais كل واحد بال degré نتاعو. ولكن يا inspecteur حبيت نعرف هذا الشيء منين يجي. عاود هذه من العقلية او المعوجه نتاع العباد. L'autre هو ميد تيكيات. على كل حال على حسابك يلزم الناس يبدلوا العقلية تاعهم. Bien sûr راهو يبدلوا. انت aussi faut تبدل العقلية نتاعك. لا لا يا اخي راني لاباس. تراك لاباس انت. حبيت نطلق مع راجلي. ايوه. على خاطر هادي 6 شهور وانا نعلم فيه يقرا العربية ما حبش يتعلم، راسو مغلوق. ولكن يا مخلوقه ما راهي السبه باش تلقي راجلك، كاين بزاف ناس ما يعرفوش يقراو، وكاين شي ناس وكاين شي ناس حتى ينقطوها من تحت. كيفاش حتى ينقطوها من تحت؟ نعم من تحت، من تحت. بعد هذا اللي ينقط التا من تحت حمار تاع الصح. واش لا تسحل في فمك؟ انت شكون نكت انت من تحت؟ انا inspecteur حبيت. وثاني يا سيدي. ايوه. راجلي يشخر في الليل ورجلي يريحوا حتى نحل الطاقة باش نجم نرقد. وانا تعالي انت حبيتي تسلكي مع راجلك. لا انا aussi l'apprenti تاعي وتشكر في الليل وتكرعي يريحوا. لا تعالى ما نصدقوش، يبقى toujours l'apprenti تاعي. بابا احبس احبس احبس. عارف واش راك تتكلم يا inspecteur؟ عاود راني عارف دي شكون كون. راك عارف واش راك تقول؟ نسيت روحك انت كي تبومباردي الناس في الليل. حتى انت راه انت واش من عندي. لازم في مكان. واشنو اللي قلت الصح خرج من البلاد.